السلام عليكم جروب ايفيلور. نجيب لكم هاد لاغام اللي هي خاصه بشامبوان. فيها شامبوان ديال لا كيراتين، فيها الماسك ديال لا كيراتين، فيها لو سيروم ديال لا كيراتين، فيها هاد بيفاز اللي فيه لا كيراتين اي بروتين الحليب. الوغ نهضر لكم على هاد المجموعه. هاد المجموعه ديال لا كيراتين خاصه للناس اللي عندهم الشعر ديما طالع السما، يعني فورشو طاير، ما كيتجمعش، ما كيتمشطش، كيبقى ديما مشنتف، ماشي ما عطيش واحد لا كولور طبيعيه كتبين على الحيويه ديال الشعر ديال الناس اللي محروق لهم الشعر كثرت الششوارات، او للناس اللي كيديروا الصباغات متداوله وكتحرق لهم الزغبه وكتولي بخطرات الاستيك، يعني صافي ما بقاش عندها واحد النظره زوينه وما بقاش كتنبت، يعني ما بقاش كتعطي كتبين القوه ديالها، يعني سهله بالتكسر وسهله باش تحيد من بلاصه. هاد الكيراتين هو كيراتين نباتي وكيعوض لنا الكيراتين لي بيولوجيك اللي عطينا الله. كتعرفوا ان كنزادوا بماده لا كيراتين ومع كثره الصبغات وكثره الشامبوانات الغير طبيعيه ومع الشمس او لا اي مواد اللي فيها المواد الكيميائيه كتهرس لنا او كتقتل لنا ديك ماده لا كيراتين، بحيث ان الشعر ما كيبقاش رطب، ما كيبقاش في واحد النعومه، ما كتبقاش فيه واحد الحيويه وتولي مشنتف وشويه حتى اللون ديالو تيولي شويه بحال موسخ، ما كيعطيش حتى شي نضاره. الوغ هاد الشامبوان كيف كتشوفوا تبارك الله الحجم كبير، في 600 مل 600 مل، يعني الانسان ما يغسل الشهر كامل تبارك الله. ممكن تستعملوا العائله كامله، الناس كاع الا عنده العائله وباغي يغسل يعني كلشي يستعملوا، وخاتر يعني شويه منه كيعطي واحد الرغوه وكيعطي واحد النظافه. هذا كنغسلوا به فروه الراس كنغسلوا به باش كيعطينا واحد اللمعان واحد المرونه على الشعر. من بعد شامبوان ضروري مستعمل ماسك بحال كيعاود اعاده الحيويه للشعر، وخصوصا الناس اللي عندهم الشعر ناشف وما ما رطبش، ما كيصعب عليه التمشيط، يعني هذا كيخلي المشطات شي مسرحه وناعمه. ونقول لكم واحد المعلومه، ان الناس اللي كيستعملوا شامبوان حاولوا ما تستعملوش المشط مع باش تنزلوا لو شامبوان، لان لو شامبوان كيعمل على فتح المسام باش كتنظف من الاعماق. دونك ملي كديروا المشط وتكون المشط رقيق راه كيعاود تيجر لينا هذيك الشعره او الزقبه تاع الشعر من الجذر ديالها، دونك كنضيعوا الشعر بزاف بطريقه غير طبيعيه. دونك حاولوا يعني تمشطوه بالاصابع ديالكم وتحيدوا لو شامبوان. ما يمكنكم تستعملوا المشط حتى كتستعملوا لو ماسك. هذا الماسك كيخلي الشعر رطب وناعم، وكتعاود تسد المسام ديالها مع الماء. ملي كنغسلوا بالماء راه كتجمع داك المسام. دونك هذا كنديروه غير في فروه في الشعر. حاول ما ديروش في فروه الراس، يعني في الجلده، ديروه في الشعر باش كيولي ناعم وكيسهل علينا التسريح. كاين هذا سيروم. هذا سيروم الناس اللي عليهم يدهنوا شعرهم يبقى عندهم واحد لا بريونس، يبقى شعرهم رطب وعاطي واحد اللمعان، كيدار خصوصا الناس اللي كيديروا بروشينغ. هذا كيستعمل افون لو بروشينغ، يعني من بعد كتغسلي شامبوان والماسك في الحمام، ملي كتخرج كتستعملوا هذا لو سيروم. كنديروا واحد كوت ولا جوج كنديروها في يدينا نديروها على الشعر كامل، يعني سورتو لي بوينت لتحت اللي تيكونوا ناشفين، تيكونوا مقصفين، تيكونوا شويه مهرسين، كندير شويه واحد نقيطه ديال ولا جوج نقيطات ديال السيروم، وكيعطي واحد اللمعان وكتسهل تسريح التمشيط ديال بروشي، وكيعطي بعد واحد اللمعان واحد لا بريونس غزاله بزاف، وفيه حتى الريحه طيبه زوينه. عندنا هذا الجديد اللي عندنا كي كتشوفوه هو فيه كيبان لكم فيه جوج الالوان. علاش؟ لان هذا من تحت هذا ماده لا كيراتين النباتيه، هو زيت لا كيراتين، ما هو فوق هو بروتين الحليب. هذا فيه بروتين الحليب وفيه الكيراتين، يعني تغذيه بالنسبه لبروتين الحليب ونعومه بالنسبه لهذا ماده زيتيه ديال الكيراتين. وعلاش هو سموه بيفاز لانه مزدوج التركيبه. بروتين الحليب هو شويه مائي وزيت، والكيراتين هو ما هو زيتي. كتعرفوا ان التركيبه ديال لو كور ديالنا ولا ديال الجسد كامل اللي خلقنا به الله فيه دو انغريديون، يعني جوج مواد، وهو ما هو الماء والزيت، يعني ماء غرا
وليميديتي. دونك باش يكون نعطي واحد التغذيه متكامله باش نكونوا نعوضوا داكشي اللي ضاع لينا ونعطيو واحد طبيعه ناتوريل. ضروري من مزج هاد لي دوز انغريديون باش كيعطينا واحد التركيبه طبيعيه بالنسبه للشعر، يعني تغذيه بالبروتين الحليب ونفس الوقت نعومه ولمعان بالنسبه للكيراتين. ولكن طريقه الاستعمال هو ضروري من مزج هاد لي دوز انغريديون بهذه الطريقه، يعني ضروري تولي هوموجين، يعني خلط باش تستافدوا من المواد كلها. فوالا بحال هكا بهذه الطريقه. هانتي دابا ولا عندو لون واحد. الوغ دابا غنمكن لكم طريقه الاستعمال. كتحيدوا هذا وكديروا الشاشه كترشوا على فروه الراس كامله هذا ضروري من فروه الراس لانه هو تغذيه بالنسبه للشعر. هذا بيفاز هو كيغذي من الاعماق، يعني كيعوضنا على الكيراتين ونفس الوقت كيغذي الشعر، كيخليه قوي وتيخليه شديد ولامعان. دونك ضروري من مزج لي دوز انغريديون. عاد يمكن لك ترشي على فروه الراس عاد باش على لي بوينت، يعني من الجذور الى الاطراف. كترشوا كتديروا واحد المساج دائري وكتحاولوا يعني تكون هذا المنتوج داير على الشعر كامل قبل البروشينغ. حتى هو كيستعمل بدون غساج، يعني بلا شطف ولا الغسل، كتستعمل ما بعد الغسل. هذا لو ماسك يمكن لك تستعملوه الا استعملتوه غتستعملوه ما تفوتوش 15 او لا 20 دقيقه في الحمام. هادو بزوج هما كيستعملوا ما بعد الحمام. هذا عندك لو شوا، اما يمكن تستعمليه سواء هذا بوحدو او لا هذا، ولكن اللي عنده شعره من غير انه مقصف وانه ناشف كيطاير ولكن كيحس ان الجلده رطبه وانه عنده الشعر رقيق وكيتهرس وكيتجر من جدر، من الاحسن تستعمل هاد بيفاز. وهاد بيفاز ممكن تستعملوا اي واحد، ماشي بالضروري تستعمل هاد لاكام ديال شامبوان كيراتين. اي شامبوان ممكن تستعمليه بها لان هذا تغذيه وصحه للشعر. دونك هذه هي لاكام بالنسبه للشعر لي فورشو لي طاير اللي تيكون سورتو اللي عندهم وليدات كيتكركب لهم الشعر ومشنتف وما كيبغيش ينزل. هذه ديال لا كيراتين، ولكن ماشي كيراتين شيميك، هي كيراتين نباتي. وبصحه والراحه.